السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم جيتكم بهذا الفيديو ان شاء الله يا ربي ديال نهار السبت. راه صورت فيديو ديال الجمعة ولكن باقا ما حطيتوش، صافي. مونطيت هذا هو الاول والاخر صافي قلت نحط هذا ديال السبت وديال الجمعة دابا نحط لكم ان شاء الله يا ربي. المهم هذا ديال نهار السبت. فقت درت الماكينة تصبن، جمعت شوية الدار صافي. والمهم راه بنتي كاينه، بنتي راها مع ولادي صافي. غندير شوية رفيسه العميان كنديرها انا بالخضره صافي. هنايا راه عندي البصله الخضاريه، عندي المطيشه، عندي فلفله حارة، عندي قطيعة ال courgette الصغيرة، بطاطا، شوية العدس، شوية الحلبة صافي. هادشي اللي كاين والحمد لله. المهم سمحوا لي عافاكم الا سمعتوا شي صداع، راني دابا جالسة برا وكندير لكم المونتاج لهذا الفيديو. المهم الا سمعتوا التخرشيش ديال البرد او شي صوت ديال الدراري الصغار سمحوا لي الله يحفظكم، راني جالسة برا صافي. هنا راني درت داكشي في الكوكوط، عندي واحد شوية الشحمه حتى هي درتها صافي، وغنسد عليها الطيب صافي. وغندوز هذا الربيع راه غسلته ونشفتو مزيان صافي، وغنطحنو حتى هويا، غنطحن واحد القبيطه ديال الكرافس صافي، وغنعجن. المهم هادشي غنتغداو ان شاء الله بعدا صافي. وفي العشية غتبقى عندي العجينة كما قلت لكم، حقاش علاش ما عجنتش في الصباح؟ حيت كان عندي الصابون، كان عندي داك الخبز بارد، قلت صافي نديرو عليه هذيك الرفيسه العامية صافي حتى العشية ونعجن. والحمد لله، الحمد لله على كل حال يا ربي. وكنشكر الناس اللي كيخليو لي التعاليق، الناس اللي كيخليو لي اللايكات، الناس اللي كيدخلوا يشتركوا عندي جداد في القناة. كنقول لكم مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. الله يجعل كل من اللي كيشترك ويدخل عندي جديد يكون المقام ديالو الجنة ان شاء الله يا ربي. يا ربي يا ربي تسهل على كل واحد، على كل وحده. الله يسهل عليكم، الله يسهل لكم على وليداتكم يا ربي، وعلى وليدات المسلمين كافة أجمعين يا ربي. صافي راه هو الربيع مني عطيته وقته تنشف وداكشي كيجي زوين، ها هو تبارك الله كيبقى فيه اللون او كيجيش مية فيه الماء، كيجي ناشف صافي. غنديرو في الفريغو صافي، الوقت اللي بغيتو كناخذ صافي. ملي كنبغي عاوتاني قرب يسالي ليا كنجيب عاوتاني شوية بزايد عاوتاني وكنعطيه وقته صافي، راه كينفعني. الحامض حتى هو راه غسلته مزيان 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 نيت صافي، حيت صافي ماشي بحال الاخر كنحيدو ليه القشرة، هذا غنرقدو صافي ونبدا نهز هكاك ونخدم به. هنايا الدجاج جبتو نهار الجمعة، نهار الجمعة كما قلت لكم مشيت هبطت المدينة، ديت وليداتي واحد البلاصة كيقول لها المصلى، جابوا ليها الالعاب صافي، لعبوا شوية. وخديت معايا الدجاج، خديت معايا داك الراس ديال الروبيني، خديت معايا شي حوايج كانوا خاصيني. المهم حتى الفيديو الاخر ان شاء الله وغادا نحط لكم داكشي اللي خديت صافي. هنايا الدجاج راه غسلته نشفتو مزيان صافي، وقطعته درتو في ميكات صافي، وغنديرو في الفريغو. هنايا راه غنعجن صافي، نعجن وغندير واحد الطويجين للعشاء وغنرقد داك الحامض. ايوا الحمد لله، هو داك الخبيز قطعته صافي. هنا راه غنسكيها، جات زوينة والله حتى جات فنه، ماشي غنشكرها لكم ولا شي حاجة، والله ما نكذب عليكم حتى جات تبارك الله فنه. صافي هنا سكيتها مزيان، هي كتبغي غير الروا صافي وشوية المساخن. هنايا راه زربت الفيديو، عندكم تسحب لكم انا كنزرب هكا، هنا راه زربت الفيديو باش ما يجيش طويل صافي. راه غنسكيها مزيان ونخليها تشرب على من صافي، حيت حنا انا كان هكا انا وليداتي حتى كنسالي كلشي عاد باش نتغداو، يعني هذيك العشية ما كنبغيش يبقى عندي الشقة فيها ولا شي حاجة، ها كيجي شي واحد اولا نبغي نتسرح اولا تكون باقي عندي بحال دابا باقي عندي العجينة غنعجن في العشية، غنرقد داك الحامض، غنصايب العشاء حيت ما درتش الغدا غنصايب العشاء. ايوا الحمد لله. سميتو يا صافي. راه درت العطريه كندير فيها الدجاج سميتو في البانيو. صافي عاد باش كندير خيزو غادي نستف في الطاجين تحت، ندير الدجاج صافي ونستف فوق منه الخضيره. ايوا الحمد لله. هادو هو الطواجن ديال العشاء، ما شاركتوش معكم مني طاب حيت شاركت معكم الغدا. صافي نسيت بان راه خصني نصور. المهم سمحوا لي حتى المرة اخرى. المهم اهم حاجة هي شاركت معكم كيفاش كنصبوا. ايوا الحمد لله الحمد لله. صافي هنايا راه عجنت، راني كنخبز غير لداخل. صافي راه الخبيزات طابو. يمكن هاد الخبيزه الثانية في الفران، ما عندي الفران غير صغير كنطيب غير بالخبزه بالخبزه. صافي الخبيزه دابا اللي غنجبدها يمكن هي الاخرى. صافي وغنرد الطويجين يطيب وغندوز نصايب حدايا الحامض. ايوا هكا كندوز نهاري. المهم انا شاركت معكم غير نهاري كيفاش كندوزو. الحمد لله الحمد لله. الله يرحم لكم الوالدين والله يعطيكم ما تمنيتو يا رب، الله يعطيكم الجنة ونعيمها، والله يرحم لكم الوالدين والله يعطيكم الخير. صافي غندير شوية جلبانه من الفوق وطريف تاع الحامض وفليفله حارة. صافي هادشي اللي كاين. هاد الحامض اللي غندير دابا تا هو انا اللي مفقداه، كيجي تا هو زوين زعما اللي بغات. هانتوما الخبيزات. المهم اللي بغات ترقدو كتبع هاد الطريقة راه كيصدق 100%. وقولوا لي في التعاليق الله يرحم لك الوالدين، ودعيو معايا نتوما دعوات ديال الخير، الله يحفظكم والله يعطيكم ما تمنيتو. اللي غتكوني اختي او خويا او ميمتي دابا كتفرجي في هذا الفيديو، عاونوا اختكم وديروا لي واحد like، خلوا لي واحد التعليق محفز يحفزني حتى انايا نزيد لقدام. الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي، الله يعطيكم الجنة ونعيمها. المهم كنشد الحامضه كنحلها على 4، نحلها على 4 وكنعمر بالملحه. صافي نعمرها بالملحه هكا. المهم راه كما غنوريكم القرعة راه ناشفة، القرعة ديال الدجاج تكون مزيانه. صافي كنحيد لي داك العويد للور، كنحلها هكا وتعاود نحلها بالجهة الاخرى. صافي حتى غنحل مثلا ديك الكمية اللي غتقد تهز لي ديك القرعة. صافي كنبدا نعمر بالمعلقه بالملحه، نعمر هاد الطرف ونعمر الطرف الاخر. صافي وكنسد الحامضه نخليها مجموعة ونحط نستف في القرعة. المهم هكاك حتى القرعة كتعمر، كنبقى نحط وحده فوق وحده. مثلا القرعة هذه هزات ليا في التحت 3، كتهز 3 فوق 3 فوق 3، كنبدا نستف. صافي مني غادي يطيب غيهبط شوية نقدر نزيد عاوتاني. المهم غير باش ما يجيش مختلف في الطياب، ما يكونش واخد الوقت بزاف من بعد ما بينهم. سمحوا لي هكا شفتوا كيفاش، وغنقلب الجهة الاخرى هكا بحال هكا. صافي وغنحط في القرعة. صافي حتى غنكمل داكشي اللي عندي كامل. شفتوا انا عاودت معاكم واحدة اخرى هكا. صافي ما كيجيش زعما مالح مالح بزاف، سبحان الله العظيم. راه واخا ما فيه لا مال والو، غير ديك المية ديالو راه كيجي زوين. ايوا الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شفتوا هما دابا نقدر غنزيد 3 وحدين اخرين الفوق. صافي ونخلي دابا هكا انا كنصايب وهو الماء ديالو كيهبط. الا شفتوا في القرعة لتحت غتلقاو المية ديالو بدات كتهبط، ها هو. صافي وغنسد عليه. شفتوا الماء، ها هو الماء، ها هو راه بدا كيهبط. صافي وغنسدو ونخليه، ما كياخذش الوقت بزاف. صافي نبداو ناكلو منه. ايوا كنقول لكم هذا هو الفيديو ديالي، وعافاكم اللايكات والبار.